يا اهلا يا اهلا يا اهلا بيكم في حلقه جديده من الوعي الاخر. والنهارده هنتكلم على توبيك انا شايفه ان هو مهم جدا، لانه بتساله كتير قوي: ازاي اعرف ان ده البارتنر المناسب ليا ولا لا، شريك الحياه المناسب، الزوج المناسب، الصاحب المناسب، الخطيب المناسب، اي حاجه مناسب يعني. فهنتكلم النهارده في الوصفه السحريه لاختيار شريك الحياه، اللي هي مش موجوده طبعا، مفيش حاجه سحريه بتحصل، كل حاجه you have to work for it. بس الاول هقول لكم حاجه، يعني في حاجه ان احنا بنختار بالعقل. يعني ايه بالعقل؟ يعني بالورقه والقلم. في حاجات بنعرف نحددها بالورقه والقلم عادي، يعني ورقه وقلم واكتبي ورايا يا ست الكل. الموضوع سهل جدا. هنجيب ورقه نقسمها 4. اللي موجود في اللايف بيدينا حس كده، عشان ايه؟ احس ان انا مش بكلم نفسي. المهم خلينا نكمل. يعني الورقه هقسمها اربع اجزاء كده. اول جزء فيهم ده كله بقى ايه؟ بحسابات العقل، الكونشس مايند، الست اللطيفه اللي قاعده قدامكم دي بتتكلم، اللي هي بتحسبها بالعقل. اول واحده هنكتب الحاجات الماست هاف، يعني لازم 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 تكون موجوده في الشخص اللي انا هتجوزه. ماست هاف دي يعني ايه؟ اتس ا ديل بريكر. يعني لو صبحت الصبح الحاجات دي اتغيرت فانا لا، خلاص الجوازه دي باظت، العلاقه دي انتهت، كلام من هذا القبيل. ماشي؟ فالحاجات الماست هاف دي مثلا على سبيل المثال ان انا متجوزه راجل فيفضل راجل، لو غير جنسه فانا لا، انا بره الجوازه دي. اوكي؟ على سبيل المثال انه دينه، انا متجوزه واحد على دين معين، لو غير دينه لا، اتس ا ديل بريكر. يعني حاجه ماست هاف لازم تكون موجوده. وبعد كده الجزء الثاني حاجات اللي هي جود تو هاف، يعني خير وبركه لو موجوده فيه، بونس. يعني حاجات اللي هي زي ايه؟ والله كريم، حنون، عطوف، معرفش الحاجات بقى اللذيذه اللطيفه اللي كلنا بنقولها المحفوظه دي. بس التركايه هنا ان انت تدي لكل حاجه معنى. يعني مثلا ما اقول عايزه اتجوز واحده بتراعي، مراعيه، بتاخد بالها مني، فاحدد هي ايه شكل المراعيه دي. يعني ممكن تكون بالكلام، بالفعل، وات ايفر. اوكي؟ دي الحاجات الجود تو هاف. في حاجه بقى ثالثه، الحاجات اللي اي كان توليريت، حاجات بتزمزقني، بتزهقني، بس انا بعرف اعديها، اتعامل معاها. يعني مثلا حد زنان، دي صفه سخيفه بس انا بعرف اهندلها تمام زي الفل. حد حساس، بالنسبه لي صفه سخيفه جدا انه اقعد احرص على الكلمه قدامه وكده، مش مهم، دي بعرف اهندلها، يعني هعرف اتعامل، فقشطه يعني. فاهمين؟ فالحاجات الجود تو هاف ان انا صفه انا مسميها عيب بس I can deal with it، بعرف اتعامل معاها، فقشطه يعني. وفي حاجات بقى اللي هي I cannot tolerate، انا ما بستحملهاش، يعني بتفضل irritating ليا، بتزهقني، مش بعرف الاقي common ground بيني وبين الشخص اللي فيه الصفه دي. تمام؟ عشان احنا ما بناخدش الحلو بس، احنا بناخدها لوكشه، حلو ووحش. فده بحسابات العقل. والموضوع ده ما فيهوش قاعده عامه. يعني ايه؟ يعني ما فيهوش حاجه انه كل الناس هتبقى عايزه حد حنين. لا، عادي على فكره، في ناس بتحب الحنين بالنسبه لها. لا، يعني لو راجل حنين تحسه لا مؤاخذه، يعني ايه، الست في نفسه ومش تحس ان هو راجل، يعني عايز راجل عامل كده، فاهمين؟ يعني راجل، انا عايز واحده تشيل معايا في البيت. فيجي يقابل واحده اللي هي بتشيل معاه في البيت، يقول لك دي ماسكلين جدا وزي الرجاله، وانا مش حاسه، انا حاسه ان انا متجوز عباس يا اخويا، حاجات دي يعني. فاهمين؟ فهي فيها individuality عاليه جدا. I will skip الحته دي. ليه؟ لان هي اسهل حاجه ان احنا نقعد نحط دماغنا في الحاجه ونقول بقى ده عايزاه وده مش عايزاه وكلام من ده. هو احنا بنعمل التمرين ده بيزد على الدوائر بتاعتنا. يعني بشوف 3 4 5 10 حواليا، انا ببقى مرتاحه معاهم واخد الصفات، والله ده في صفه بتضايقني فبس بعرف اتعامل معاها، فاحطها في الحاجات اللي ايه، لا اي كان توليريت. لا، ده حبيبي وصاحبي وكفاءه وكل حاجه، بس الصفه دي بتاع فيه فانا مش طايقاها خالص خالص، فانا اي ويل سكيب ات، مش عايزاها، فهكتب بقى اكوردنج للناس اللي حواليا. فل. في بقى اللعبه الثانيه الالذ بكتير، اللي هي بتحصل بيهايند ذا سين. اللعبه بتاعت انا شفت فلان اتشدت له، انا حاسه بقى ان هو ده، هو محدش يقول لي ليه، انا شفته هو ده، خلاص هو ومفيش غير هو. وبحبه يا بابا والكلام ده، هو ده. الحاجات بقى اللي هي بتبقى تراكمات عندنا بقى subconscious mind، بتبقى حاجات احنا we are not really aware of. فهنا في النقطة بتاعت انه المشاعر اتحركت. حسابات العقل معروفة، يا عم انت عندك شقة في حدائق الاهرام بتقبض 10,000 جنيه مش هيكفونا،
فاي ويل سكيب يو. لا والله انت بتقبض 30,000 وانا ست عايزه حد يصرف عليا فتمام. لا انت حلوه ومزه ولذيذه وكل حاجه بس بتشتغلي كل يوم، انا عايز واحده تقعد في البيت. فمش حسابات العقل سهله، اللي هو نحسبها بالورقه والقلم الموضوع بيبقى سهل. التركات بتيجي منين بقى؟ من الحته اللي هي انا مشدوده رحت مع الشخص ده وانا مش عارفه ليه، وبيبقى في حاجات اوبفيس جدا جدا يعني واضحه وضوح الشمس ان البني ادم ده في الصفه دي انا ما بحبهاش في الناس يعني. لان احنا لما نيجي نتشد لحد بسب كونشسلي ناخد الحلو والوحش عاطل مع بعض، مش بنميز يعني. واكشلي في تمرين لذيذ قوي بيبقى بيدخل بقى جوه بيتاكل السب كونشس مايند ويعرفك بقى انت بتختار ناس عاملين ازاي سب كونشسلي يعني. المهم في اللقطه بتاعت السب كونشس دي انا محتاجه اركز في حاجتين. اول حاجه احساسي ناحيه الشخص اللي هو انا حاسه ان انا بحبه، حاسه ان انا مشدوده له، حاسه ان انا اللي حاسه ان انا مرتاحه معاه، انا حاسه ان انا مطمنه له وفايس فيرسا يعني. الرجاله نفس القصه، اللي هو انا شداني شيز بلايفول كده وانا حابب الاتيتيود ده، في حاجه سحباني ناحيتها. احساسي انا الداخلي دي حاجه، وفي حاجه ثانيه اللي هي احساسي اراوند البني ادم ده. دي بقى نقطه مهمه قوي. احساسي انا الداخلي اللي هو انا حاسه ان انا بحب الشخص ده ومطمنه له ومرتاحه له، ده اكوردنج للاحتياج اللي عندي، للصوره الذهنيه اللي بتبقى عندي اوريدي من علاقات سابقه، من مواقف انا مريت بيها، باست اكسبيرينسز او حاجات انا شفتها وكونت صوره او انطباع عنها ان الريليشن شيب اللطيفه بتبقى كده. فلما شفت الحاجات اللي انا محتاجاها في الريليشن شيب، سواء انا بصنفها حلوه او وحشه، يعني ممكن حد يكون بيحس بالحب وبالارتياح وبالامان ناحيه شخص، هو الشخص ده يصنف مؤذي بشكل او باخر، يعني ان هو ما بيكلمنيش، بينفض لي، بيأندر استيميت ماي بوتنشالز، بيقل مني. اوكي بس انا بحب اللي هو باد بوي اللذيذ اللي بيهزقني ده، لان ده احتياجي. انا محتاج، انا احساسي ناحيته ده احتياجي منه. عايزه احس ان انا قليله، لا عايزه احس ان انا ملكه الكون، عايزه احس ان انا متشافه، لا انا عايزه احس ان انا نجلكتد، عايزه احس ان انا مضحيه فبدي كتير قوي، لا انا عايزه احس ان انا باخد ما بديش. فبنركز في احساسي انا ناحيه الشخص. معايا ولا تهتوا يا جدعان؟ انا بكلم نفسي ولا ايه؟ يعني حاسه اني بدي من قلبي قوي، مش معقول يعني بعد كل اللي انا بديه مفيش شكرا مفيش ميرسي، يعني اي حاجه يعني صبحوا مسوا كده. وانا بحبك يا بيبي والله. اوكي، فدي اول حاجه اللي هي احساسي ناحيه هذا الشخص. تمام. تاني حاجه بقى احساسي في وجود الشخص ده، لانه هنا بتيجي الكونفليكت اللي هي الست انغام طبعا تقول اللي هي عايزاه واحنا نلم وراها، لما كانت بتقول ايوه بحبك قوي بس مش عايزاك، زعلانه منك بس عايزه ترمي في حضنك. يعني مع ان انغام قالت الكلام ده وعمرو دياب قاله، بس مسكوا في انغام ان هي هرموناتها مأثره عليها. مع عمرو دياب قال احبك اكرهك اسيبك اندهك. نفس القصه في الرجاله، اللي هي الاحساس بتاع انا حاسس ان انا بحبها، بس لما ابقى حواليها، لما تبقى هي ظاهره في الصوره انا ببقى اريتيتد فشخ. لا مؤاخذه يعني لو حد يعني بيتحسس من الكلمه يعني اوكي، ببقى اريتيتد ومش مرتاح وحاسس ان انا مش على بعضي وي يعني مبقاش مرتاح وانا حوالين الشخص ده. ليه بقى؟ لان في واحده قلت لكم عليها لما احساسي ناحيته، والله العظيم بقول كلام مهم جدا based on personal experience، يخرب بيت الجمال يعني. الله اكبر عليا، الله اكبر عليا، خايفه اتحسد خايفه اتحسد. المهم احساسي ناحيه الشخص ده اللي هو احتياجي منه، اما احساسي حواليه فالتريجر بقى، لان احنا دروس في حياه بعض. التريجر اللي هو بيبوك ايه جوايا، هو جاي يستفز انهي حته جوايا. فانا ممكن اكون حاسه باريتابيليتي حوالين الشخص ده، بينتقدني كتير جدا جدا، انا بحبه وبقول من قلبي ان انا بحبه عشان في نقط في احتياجاتي بتتملي منه. بس اللقطه اللي بعدها اللي هو انا حواليه بحس ان انا بتخنق، لانه طول الوقت بيكبس فيا انتقادات، فانا ما بستحملش ده. فاهمين اللاف هيت ريليشن شيب بتيجي منين؟ فنفس القصه، حد اكون انا فعلا حاسه ان انا بحبه ومرتاحه معاه وكل حاجه، بس اول ما بيجي بقى بينور التريجرز اللي جوايا، اللي هو مثلا واحده تحسسني ان انا I'm not man enough، اللي هو لا اركن انت بقى، انا بعرف اصرف على نفسي مثلا يعني، اللي لا مش عايزه منك حاجه، انا ما بحتاجش حاجه منك، انا تمام، انا بس عايزاك تدلعني وبتاع، اي حاجه تانية بعرف اعملها لنفسي.
فيتريجر جواه احساس ان انا ماليش لازمه، لانه مزروع في السيستم البيلت ان بتاعه ان هو البروفايدر، هو اللي بيدي فلوس. فلو مراته قالت له لا والله، او حبيبته او صاحبته او وات ايفر يعني، قالت له لا انا مش محتاجه منك حاجه بس دلعني وهشتكني وكلام من ده، فيحس ان رجولته قلت، فبتتريجر حته جواه، هو انا بقى وارجع بقى. هي الشطاره بقى ان انا ارجع اشوف التريجر اللي حصل جوايا ده هصلحه ازاي. يعني هقعد اتعامل معاه ازاي، مش لازم اصلحه بس اتعامل معاه، ابقى شايفه، ما اقولش اصل هو اكتر بني ادم مستفز انا عرفته. الحقيقه ما فيش حد مستفز لحد، وفي حد بيعمل فعل، الفعل ده بيتريجر مي زي بالظبط. هو مفيش حد بينفورس مي ان انا احبه، مش حاجه اسمها اصل تصرفاته خلتني ان انا احبه، لا، انت عندك احتياج لهذه التصرفات فحبيتيه، انت عندك شويه كيميكال هرمونز ونيورو ترانسميترز طلعت حبيتيه، اتس اوكي انه عادي. عارفين اصل هو الحب ده انا بشوف ان هو عامل زي البازل، يعني حاجات بتتحط جنب بعض فبتكمل الصوره، فخلاص انا تمام، انا تمام مع الشخص ده فبحبه، زي الارابيسك كده، عاشق ومعشوق. الاحتياجات بتاعتي بلاقي حد تاني بيبروفايد مي ف I'm feeling satisfied. وانا اراوند هيم بحس انه التريجرز اللي هو بيطلعها فيا انا لو بشوفها من منظور ده، مش ان هو عايز بيستخف عليا او ان هو مش فاهمني او هو بيوريني تريجر عشان انا اشتغل احسن على نفسي. فاهمين يعني، فاهمين الفكره؟ فخلاصه القول يعني، عشان انا محتاجه انزل، والحمد لله مفيش حد من اصحابي اللي انا رايحه لهم قاعد في اللايف والا كان زماني بتهزق. خلاصه القول انه حسبه ان انا بالورقه والقلم بس احنا مش ماشيين يعني، للاسف والله كانت تبقى اسهل بجد ان انا عارفه صح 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 تشيك ليست ده كده زي الفل، انا تمام يلا بينا انت ذا بيرفكت وان ويلا نتجوز. هي ما بتجيش كده، لان انا ما بغفلش مشاعري، ما بغفلش في حته كده من الروح بتكليك، انا كليكيت مع هذا الشخص ليه وامتى وفين، بنقعد بقى ندسكفر توجذر بقى ازاي ده يحصل. واكشولي اختياري لشريك الحياه ما هي الا نقطه انطلاق ناحيه ان انا ازاي بقى اعمل علاقه، هي مجرد بدايه يعني، هي مش كل الحياه. ممكن اختار بارتنر صح جدا بس بمس كوميونيكيشن ابوظ العلاقه. بس يا جماعه، وده كان الوعي الاخر، لانه انا بستفز جدا من فكره مستفز ليه؟ ما برضو التريجر بتاعي انه انا اي فيل انه من حق كل بني ادم يبقى عنده حريه الاختيار، انه يبقى عنده الباور. فلما تيجي انت تزرع في دماغ بني ادم، وسبيشالي كتير يعني، كتير ناس بتقعد تتكلم في القصه دي انه لازم تاخد واحد بيعمل كذا، ولو هو ما بيعملش كذا يبقى هو نرجسي. طب وات اف هو نارسس وانا سبمسيف؟ انا بحب الناس اللي تتحكم فيا، وارد، ما هي عاشق ومعشوق. فبكره القصص بتاعت انه كانه في بيرفكت ماتش. لو في بيرفكت ماتش اللي هو الرول موديل اللي كلنا هنجري وراه، كان اي حد يتجوز اي حد بجد يعني ما كانش فيه بقى اللي هو نقعد نتعب وننزل ديتنج اب ونعرف واحد واثنين وناخد على قفانا ونتجوز ونتطلق ونتعلم، ما كانش هيبقى فيه كده. فالفكره اللي انا بؤيدها جدا ان انت بتختار according to your own personality الشخص المناسب معاك، مش الشخص المثالي. مفيش شريك الحياه المثالي، ده بلح، لان انت شخص مش مثالي. وزي ما انت بتختار الشريك المناسب معاك، كمان انت تحاول تكون يعني في جمله جميله انا بحبها بيقول لك انه الجواز الناجح مش ان انت تلاقي الشريك الصح، ان انت تكون الشخص الصح، اللي هو شخص بيعرف يهندل ويتكلم وياخد ويدي وكده، واكيد يبقى فيه ريسيبينت في الناحيه الثانيه ان هو بيستقبل كل الجمال والحلاوه دي. بس ده كان وعينا الاخر. نشوفكم في حلقه جايه، ولايك وشير ومنشن صحابكم، وقولوا لي شكرا يا هناء ان انت بتشاركي معانا الحاجات الحلوه اللي انت عارفاها دي. يعني انا محتاجه اسمع شكرا، محتاجه اسمع تصفيق حاد وكده. يومكم جميل، باي. يا رب الفيسبوك يختار لي في الاخر ثامبنيل لذيذه، يا رب ادعوا. باي.